علي أبو جنة للتصوير والمونتاج. ولك جاري الموقف ويا شلون والعباس يحضر قبل الموقف بالعباس ويلقى قبل يرسم شلون يا رجع الدفان وتلقون اخوه يقول له قال قلبك يا الدفن في عمري. والله يا دفان رجع لي الجواب ولك كشفت ولا وشفت ذاك الشباب يا اخويا يا ابويا يا صلاح يا ابويا يا ابويا يا صلاح يا صلاح يا صلاح يا ابويا يا صلاح يا ابويا يا صلاح يا ابويا يا ابويا يا ابويا يا صلاح يا ابويا يا ابويا يا ابويا يا صلاح يا ابويا يا ابويا نيد عليك يا يا ابويا يا والعاقبة للمتقين. رحم الله رحم الله رحم الله رحم الله المتقين.
شوية يألم مني، خلنا نقراها لا تظن بقلبي. ايه لسان حال المرحوم شي يقول لاخوانه؟ يقول له اخويا صالح انا وديت لك خويا وصيه. طيب خويا طيب لا تقطعون الوصل بيا يا ابويا. اخ ابويا يقول له خويا ولك صالح وديت لك خويا سلامي. انا وادري حيلك كلام يا ابويا. اخ لك خويا خويا يقول لك خويا ولك ريا يدبشي عليك وانا الما بجيت. انا اريد ولك خويا يا ابن امي يا اخويا اريد ابكي عليك وانا الما بجي يا بيت ولك بجيت او لا اخل مثليك يا ابن امي لك انا الطلب ما جاي يخلصني، والطلب يفرض نفسه علي. على لسان حال اصدقائه، لسان حال اخوته. يلا هالبيت هذا البيت يقول له ولك خويا الصبايا انا اريد لك يا نبا اليوم ولك مشتاق الاحضان اشحالات بهم كل صغار نذكر يلعبوا ويانا. ويقوم علي الاخوان بجني يا عيوني يا ابويا. بالامس كانوا معي واليوم قد رحلوا وتركوا بالدير احزانا. قلبي عليهم متليفا وفي الأحشاء تهيج نيرانا. أخويا يا ابن أمي يا أخويا خادم لك عمي خادم. تذكرتوا البارحة بالله عليكم؟ والله تذكرتوا. يقول له مكانك قعدنا البارحة وخالي والله قعدنا قعدنا البارحة وخالي مكانك ويظل بالقلب يا ابوي وسيف. والله مكانك انا من اشتاق لك صلاي مكانك